يا صباح الخير متابعيني، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعنا فيديو جديد، جزء من مشتريات شهر رمضان، يعني مشتريات بسيطة. هنا أنا راح اخذكم بجولة بهذا المحل. طبعا هذا المحل يضم فرفوري، قدورة، طاوات، بايركس، مناسف، وبأسعار كلش حلوة. متوفر عندهم كلش شغلات حلوة ورخيصة، يعني أسعارهم كلش مناسبة، وأيضا عندهم خدمة توصيل. شوف هنا عندهم هذا المنسف على 1500، عندهم شغلات على 500. هنا عندنا هاي السراحيات الرمضانية، هاي الصغيرة على 1000 واللي ورا أكبر ب2000 أو 1500. هنا عندنا هاي السراحية القزيز هي والقلاصات. وشوفوا هذا السخان مال ماي، كلش شكله حلو وغريب. وعندنا هنا هاي السراحية اللي على شكل خلاط، سعرها 3. يعني عندها أشياء متنوعة. شوف هاي الكوابة كلش حلوة وكيوت، تقريبا هاي سعرها 5. يعني تتراوح الأسعار، يعني وأسعارها كلش مناسبة. عندها ملاعق، سكاكين، شطرات، كل شي متوفر. عندها هنا طاوات، بايركسات. اكو عندها بايركسات حرارية اللي هي تكون على الطباخ وأيضا داخل الفرن. هنا القطع على 500، وأكو قطع 3 ب1000. هنا هاي المناكيس، يعني كلش كبار، وهاي الصحون كلش شكلهم حلو هي والكاسة مالتها. يعني شوفوا هاي حجمها كلها ب1500، تفيد للتشريب أو يعني تستخدمينها لعدة شغلات. هنا القطع على 500 وعلى 750. هنا هذا الجو القطع كلها على 500. هاي إلى هنا لحد هاي مال الكب كيك اللي ظهار القطع، هنا 3 ب1000. يعني شكلهم كلش حلو وقطع مميزة حلوة. عندهم شغلات، عندها تمرية، عندهم يعني شغلات كلش حلوة، طاوات. ومثل ما قلت لكم عندها خدمة توصيل لأي مكان انتو حابينه. يعني إذا حابة تشتركين انتي وأختك أو جارتك، تغييرات رمضانية، أو ما تقدرين تطلعين للسوق تقدرين توصين من عندها. عندها هواي شغلات رمضانية حلوة، والأحلى بعد أسعارها. عندها هاي الطاوة اللي هي تبسي هي والقبق مالتها، هم حجمها حلو كبير. هنا المبراشات، السكاكين، هنا القوري أحجام عندها. هنا عندها الأكوابة، هنا الكبيرة ب1000، وأكو ب750، وأكو ب500. يعني عندها شغلات متنوعة. عندها مقسمات مال مقبلات، طاوات، يعني اللي انتي حابته. يعني بسم الله ما شاء الله. وشوفوا هذا القوري والكواب مالته، يعني كلش شكله مميز. وهاي السراحية والرمضانية، يعني هي والصينية والقلاصات، هاي ناس سعرهم 3. هنا هاي الحافظات مال شكر، ملح، شاي، سعرهم 1500. وهنا هاي النواعم، السكاكين، المحفارة، يعني أشكال خواشيق الشاي، الأكل. هنا بعد ما رجعنا خلي أشوفكم مشترياتي. أول يعني مشتريات حبيتها صينية، هي والسراحية والقلاصات. حبيت أختارهم بلون أبيض ونقشة بسيطة. شفتوا النقشات اللي كنا عارضيها. حبايبي إذا عجبكم الفيديو، أتمنى تضغطون لايك وتشتركون بالقناة وتسوون مشاركة، القناة ويا أهلكم وأحبابكم حتى عائلتنا تكبر بيكم إن شاء الله. عندي هاي النقشة مالت الصينية، يعني هو يجي سيت كامل، نفس النقشة ب3. يعني وإذا أنتي حابة مثلا تشترين يعني مفرد، هم سعرها على 1000، بس إنه هي كاملة، هي يعني نقشتها. هاي السراحية يعني تفيدنا باللبن، شغلات، عصير. اللهم يبلغكم شعبان ورمضان لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم آمين. هنا هاي القلاصات 4 قطع، يعني حلو شكلهم. وهنا هاي الحافظات أخذت من عندها 3 قطع للشكر والملح والشاي. اكو من عندها لون ذهبي اذا شفتوا. بس انا عجبني هذا اللون الفضي او ال silver، يعني كلش لونه حلو هادئ. هاي القطعة على 1500. بعد طبعا هاي التمرية أخذت قلبي، قطعة حلوة كانت، بس هاي النوع يعني بس هذا الموديل أكو، يعني هاي يعني بس هاي القطعة، وأكو قطع ثانية تصير شكلها على مثل المثلث أو بأشكال هندسية كلش حلوة. يعني القطعة الحلو، يعني الحلو بالمحل إنه أكو تيجي قطع يعني فريدة وحدة، حبيتها كلش، يعني صغيرة. طبعا بغير مكان التمريات يعني ب6 وب7 و8 وأكو أغلى، هاي ب2000. يعني بصراحة شكلها كلش حلو وتفيد يعني بقية الأيام يعني مقدمة حلويات أو كرزات أو اللي انتي حابته، يعني مضيفة. وبشهر رمضان أكيد تصير تمرية، يعني حجمها حلو. وهنا هذا الصحن أنا سعره ب1500، يفيد يعني للكبة، للبورق، وهذني الصحون وياهن يعني مثلا للكاتشب، للصاص، للمايونيز اللي انتي حابته، أو تريدهن للفطور، مربى، عسل، اللي انتي حابة تخلين بيهم. وبصراحة شكلهم كلش حلو. هذني بلم و4 قطع، وبصراحة أنا كانت يعني باقي آخر قطع هذني، وهاي يعني باقي آخر قطعة هم أخذتها، أو بالأحرى إنه هي انطتني إياها هدية، وأنا ما أقول لا للهدايا. نقشتهم كلش حلوة، حبيت. وهاي المغرفة كلش حبيتها، يعني للشوربة. عندي قدر زجاجي أو أي زجاجي هم هاللون يفيدني برمضان. وهذا الكوب ال cute، طبعا المغرفة سعرها 500، وهذا الكوب أيضا 500 أو ربع هيك شي. وطبعا هذا الجدر سعره 9، أخذته هو ب10، يعني أخذته ب9. يعني عندي يعني قلت صغير يفيد للشوربات، مثل ما تعرفون احنا عائلة صغيرة يفيدنا للمرقات بالأيام العادية. أخذت هذا اللون، حبيت يعني أطقمه ويا الجدور اللي عندي، كلش حلو وخامته يعني زينة. طبعا هذني أشياء من محل واحد. أخذت كوشات رمضانية يعني بس من غير مكان. القطعة هنا على 1000، كانت متوفرة بس هاي يعني النقشات، بس هسه نزلت موديلات أحلى، إنه بس كتابة رمضان كريم وألوانهم أحلى. فأني أخذت من هذول الكوشات اللي بيها فنانيس 3 قطع، ومثل ما قلت لكم القطعة على 1000. وأيضا أخذت هذا المصفن من نفس محل الأدوات المنزلية، يعني أخذت من أداة السراحية والجدورة، يعني هاد تخلين بيه مثلا هيل، بعد شنو يعني أعواد القرفة، يعني البهارات الصحيحة تخلين بداخلهم، وتخلين بداخل الجدر، أو مثلا تسوين شاي دارسين، تخلين الأعواد الدارسين داخله وتضيفين الماء الحار، يعني عدة استخدامات. سعرها 500 المصفى. وهاي الملاعق يعني سعرهم 2000، 6 قطع. آخر شي أخذت يعني من فترة هذني مال زكريا، القطعة على 2000. أخذت هاي الأشكال حبيتهم. يا رب المشتريات عجبتكم، وأتمنى تخلوني لايك من يديكم الحلوة. وهسه راح أشوفكم صفحة هاي يعني صفحة المحل اللي جبت من عنده هاي الشغلات. ومثل ما قلت لكم يتوفر عنده خدمة توصيل، إذا حابين تطلبون من عندها وتقولون لها من طرف أم رقية، وأكيد ما راح تقصر وياكم. يعني صدقوني شغلاتها كلش حلوة وأسعارها كلش كلش يعني مناسبة. اسم الصفحة فرفوري أم حسين. شوفوا عندها المناسف، يعني هذا المنسف سعره 4. صدقوني أكو أماكن المناسف أسعارهم كلها من 10 وفوق، يعني جاي أحكي لكم، وأغلى أكو بعد. شوف هاي الكاسات أحجام وأسعار مختلفة. عندها صواني فرفوري، مناسف، طاوات، قدورة، يعني اللي انتي محتاجته، قلاصات، هواي هواي أشياء. شوفوا هاي النقشة كلش حلوة لهذا الماعون، هذا الملك الذهبي. وهاي النقشة الثانية، أكوابة، هذا القواري، بلامة. شوفوا هذا كلش كبير، سعره 1000. هاي على 1000 مقسمات يعني مال المقبلات أو الصوصات اللي انت حابته. شوفوا هذا شكله كلش على شكل ورقة أو دمعة على 500. هذا البلم على 2000 أو صينية يعني كبيرة. يعني أتها أشياء ونقشات يعني كلش حلوة. أتمنى ترحون وتطلبون من عندها شغلات وتقولون إحنا من طرف أم رقية، وأكيد ما راح تقصر وياكم حبايبي. ومثل ما قلت لكم عندهم خدمة توصيل. ولهنا راح نختم فيديونا البسيط لهذا اليوم. أتمنى يكون أعجبكم ويكون خفيف، وأبد أبد ما تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى كل المقاطع اللي تنزل توصل لكم. وإن شاء الله إن شاء الله بالأيام القادمة راح أنزل لكم مقاطع تفريزات شهر رمضان، فانتظروني. وإلى هنا أقول لكم في أمان الله، ومع ألف ألف سلامة.